سلام الله عليكم إخواني أخواتي، كيف أحوالكم؟ أولا أنا من الجالية المغربية، وكنقدم كل التعازي المخلصة لكل الشعب المغربي الطيب، تقريبا لكل الشعب المغربي الطيب. قلوبنا معاكم، الأفئدة ديالنا معاكم، خاطرنا معاكم، رحنا ما ناسينكمش، ورحنا رهنا خدمتكم. حتى حنا غادي نديروا المستطاع باش اللي قدرنا ننقذوها واللي قدرنا نديروها غنديروها. كنشكر وزارة الداخلية، لأن حد الآن بانت لينا غير وزارة الداخلية على ما قامت به، لأن شكرا لها، c'est grâce هادوك les communiqués اللي كانوا كيديروا باش عرفنا اشنو واقع شي شوية في البلاد، المناطق اللي تضربات خصوصا. وانا عندي الوالدة ديالي في مراكش. كنا مشطونين ومشطونين كاع على الشعب المغربي. كنشكر طبعا وزارة الداخلية اللي بقات كدير هاد les communiqués، لان اول مرة كنشوف ال communiqué في المغرب، ما عندناش شي واحد كيدير لينا ال communiqué، ولكن شكرا لوزارة الداخلية على هاد les communiqués. كنشكر الجيش المغربي الذي لبى النداء ودائما يلبي النداء، والسرعة الفائقة اللي دار باش شفناه كيتنقل من مدينة لمدينة وكيقدم كيدير la logistique والتنظيمات. كنشكر كذلك رجال الاسعاف المغاربه، شكرا لكم، شكرا لكم. ولكن كنطلب من الدولة يتزادونا رجال اسعاف بزاف، ويتزادونا l'ambulance، ويتزادنا هادشي، خصوصا في المناطق الجبليه. خاص نزيدو نكونوا، راه عندنا شباب باغي يخدم، خذوا الشباب والشابات ودربوهم، راه حنا محتاجين لهذا الشيء. عندي واحد الشكر لكل الدول، كل الدول، ما غنقولش الاسماء باش ما ننساش شي دولة، كل الدول التي ساندتنا وتريد ان تساندنا. دابا انا عايشه في فرنسا، شفت الحملة اللي داروها فرنسا رغم الصراعات السياسية بيناتنا ولكن هاد التضامن اللي شفتو، هاد الجيران، الناس باغا تعطي، باغا دير، باغا تجي تعاون، باغا تعطي الفلوس، باغا دير سهرات وتجمع الفلوس. فرنسا الفنانين ديالها والموسيقيين ديالها والاطباء ديالها ورجال المطافئ ديالها ورجال الاسعاف ورجال كلهم، حتى الوزيرة مستعده، وزيره الاسرة مستعدة تعطي الدعم الكبير. كيتسناو غير الدولة المغربية تعطيهم الضوء الاخضر وتقول لهم اش بغاو. طيارات راه موجودين، البطويات راه موجودين، كنتسناو غير الضوء الاخضر من الحكومة المغربية باش يقولوا لنا اش بغاو، واش بغاو الاسعاف، واش بغاو الكلاب، واش بغاو الماكله، واش بغاو الشرب، واش بغاو الفلوس، واش بغاو اللي يجي يصوب الطرقات ولا شي حاجة. كنطلب من الدولة، غنعيدو ربما قلتها غنعاودها، كنطلب من الدولة بعد هاد الفاجعة دير واحد un planning، واحد التقويم لما حصل. هذه 20 سنة وانا سمعتها الاميرة لاله مريم كتقول خصنا المدن القديمة ديالنا التاريخية الترميم والاصلاح باش ما تطيحش. احنا وصلنا فيه. عدد كبير من المواطنين، وانا كنعرف شخصيا des مهندسين à la retraite كيمشيو للمغرب وكيحاولوا كيجمعوا الفلوس وكيبغيو يبنيو الطرقات، لان دابا الناس باغا تمشي تعاون ولكن الطرقات ما كايناش، صعوبة الطرقات. لا مشى انسان مغربي عادي ولا مشاو اربعة ولا خمسة الناس باش يعاونوا ولا يديو الماكلة ولا يديو الشراب ولا يبنيو ولا يصلحوا، ولا اطباء باغيين يداويو الناس ولا فرمليات، ما كيقدروش يدخلوا. خاص الدولة تفكر في الطرقات، راه حان الوقت. المنطقة سياحية وما فيهاش الطرقات، منطقة فيها نساء ورجال، ولاد باغيين يقراو، عيالات غيولدوا، اللي مريض، اللي بغى غير يتفسح، واخا غير الفسحة نمشيو لتما. خصنا الطرقات، خصنا الطرقات، خصنا الطرقات. الى متى؟ الى متى؟ كنشكر واحد الشكر الخاص للشعب الجزائري، شكرا على التضامن ديالهم، شكرا على التضامن ديالهم، لان تفاجات بالتضامن ديالهم. انا ملي سمعت هذه الفاجعة قلت المهم غينوضوا يتشفاو فينا، لا ابدا ابدا. ابدا. ساندونا فعليا، ساندونا بالكلمات الطيبه، وباغين كون مساكن باغين يقدموا حتى الدعم المادي، ولكن ما عارفينش اش يديروا، لان باقي واحد الحساسية ما بين الحكومة ديالنا والحكومة ديالهم. والشكر ديالي الكبير اخوتي، الشكر ديالي الكبير هو الابن ديالنا، الابن المغربي البار، الابن المغربي البار، الشاب الجميل اللطيف الانساني ذو القلب الكبير، فيسبوكي حر، فيسبوكي حر اخوتي. هذه سنوات هو كيتجه لبحال هاد المناطق الجبليه، كيدخل لهم الماء، كيعاونهم ماديا، كيعطيهم نصائح باش تكون عندهم شي تعاونيات باش يخدموا العيالات شويه، باش يخدموا الرجال شي شويه. دابا البارح كنشوف الفيديوهات ديالو كنبكي، سعداتو. سعداتو، سعداتو واش كيدير، سعداتو. شفتو البارح، تبعتو الليل كله وانا متبعاه، وتبعتو اليوم وشفتو اش كيدير. ما اجبل الشباب المغربي ملي كتعطيه فرصة. عطيو الشباب المغربي فرصة، عطيو للشباب المغربي فرصة، عطيو النساء فرص. ما تنساوش يا دولة المغرب، يا حكومة المغرب، ما تنساوش الفقراء، ما تنساوش الناس اللي في الجبال. حنا راه ما نعسناش. بلادنا زوينة، بلادنا زوينة، ولكن خص الناس ينوضوا يخدموا. علاش حتى واحد؟ فينا هو الوزير الاول؟ فينا هو وزير الدين؟ فينا هما وزير التعمير؟ علاش ما تخرجوش؟ علاش ما تهضروش على الشعب وتصغروا ليه خاطرو وتحنوا عليه، تبينوا الحنان؟ فينكم؟ اين انتم؟ اين انتم؟ شوفوا غير فيسبوك حر، شاب بسيط مزوج عنده وليداتو، ولكن قلبو كيحكو دائما رغم الصعوبات وبعد رغم الطرقات الخطيرة، دائما كيمشي لإسعاف ومساعدة المحتاجين. راه خصنا نظام اجتماعي، خصنا نظام اجتماعي، حان الوقت، خصنا نظام اجتماعي. هانتوما شفتوا حكيمي شنو دار، صيفط الملايين، اللعابه صيفطوا الملايين. فين كتمشي هذه؟ فين كتمشي؟ ديروها غير في الطرقات، ديروها لنا في الطرقات. خاص الاسعاف يتزيد يتحسن. ما شاء الله عندنا رجال طيبين، رجال الاسعاف طيبين، عندنا رجال الامن طيبين، عندنا بزاف الدولة ديالنا، ولكن زيدوا زيدوا، باقي خصنا، باقي خصنا هاد الشباب العاطل خدموه، خدموه، باغي يخدم، باغي يخدم. خاص رجالات الدولة يبينوا بانهم كيبغيو هاد البلد. كيجيوني ما كيبغيوش هاد البلد، حنا اللي كنبغيو، حنا الناس العاديين كنبغيو هاد البلد. الى اين؟ الى اين؟ ها فيسبوك حر ما كيشد لا ريال لا جوج، ماشي خلصه ولا خدمة، ها هو كيخدم بلادو. الا كان عندنا غير بعض الوزيرات بحال هكا. السي اخنوش من منطقة سوس، منطقة سوس فيها الفقر، الفقر المدقع. علاش ما يهتمش بالجهة ديالو؟ علاش؟ الى متى؟ الى متى؟ الى وقعت شي فوضى ولا فتنة، راه ماشي المواطن المغربي اللي بغى يديرها، راه عندنا اناس في الحكومة ما كيقوموش بالواجب ديالهم وبالشغل ديالهم وما عارفينوش، لان خصنا الرجل المناسب في المكان المناسب، المراة المناسبة في المكان المناسب. ما معنى عندنا ناس عندهم 3 4 الخدمات؟ لا، جيبوا لينا واحد باغي يخدم. واكرر تعازي الحارة للشعب المغربي، قلوبنا معكم وخواطرنا معكم، والله يصبر الجميع. وتعازينا، تعازينا الخالصة، الله يصبر الناس اللي فقدوا وليداتهم ولا ابائهم، ولا راه شفنا مناظر. مناظر مؤلمه. واحد البنية مسكينه مات باها وامها وداكشي، بقات بوحدها، شكون اللي غيربيها دابا؟ شكون اللي غيربيها؟ واحد المراة ماتوا ليها وليداتها وراجلها، بقات بوحدها، شكون اللي غيوكلها هذيك ويشربها وفين غادي تسكن؟ وعدد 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 وعدد. خصنا التنظيم وخصنا البرمجه، خصنا العمل الاجتماعي يولي هو الاساس في برنامج الحكومه. السكن، طرقات. غادي نبقى نطول عليكم اخوتي، ما بغيتش نبقى نطول. الله يصبرنا جميعا، الله يصبرنا جميعا، والله يهدي المسؤولين علينا، الله يهدي المسؤولين علينا، الله يهدي المسؤولين علينا وصافي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.